غتفرع الجبل direct للسبليون. شفتي؟ ها انتم شفتوا دابا، شفتوا المروك، هادشي باش المروك واعر عليكم اصاحبي. عاش الملك. شتي شتي علاش حنا كنديروا ديك، عرفتوا علاش؟ لان كنحبوا اليدين ديال الرجال اللي كيخدموا البلاد ديال سيدنا، الله ينصرو، الله يشافيه والله يعافيه. ايوا عاش الملك. وديما كنحبوا اليدين ديال الرجال اصاحبي. باش حنا غنمشيو نحبوا، وتخيل معايا تحب اليد ديال واحد مرتزق، ما يمكنش. عاش الملك. باش غدير؟ شوف، شفتوا بعينيكم، شفتوا بعينيكم. بعد ما ندير لكم ونزيد نوري لكم. عاش الملك. يبارك في عمر سيدي. وكي راك عمي عبد المجيد تبون؟ ايوا كملت هذاك الجدار العزيل بينك وبين المغرب ولا مازال؟ ايوا زير راسك عمي عبد المجيد، راه خدامين في المحطة ديال النفق، هذاك الغار اللي غيربط بين المغرب والسبليون، النفق الذي سوف يربط بين المغرب واوروبا. يا عمي عبد المجيد، ها انت ودي عمي عبد المجيد، ها احنا خدامين في المحطة ديال ودي عمي عبد المجيد، احنا كنجهزوا. هذا راه لا تولي فين غيتمونطا ال matériel عمي عبد المجيد. ايوا قول لنا انت، هذاك القطار المكهرب اللي غادي قلتي غادي يربط ما بين وهران وطمنراست، مدرا خدام ولا مازال؟ ها والناس ديال ورقله، الناس ديال ورقله اللي قلت لهم غادي قاولتيهم بالمجازر العصرية ديال اللحوم ديال الابل، ما كاين والو عمي عبد المجيد. ايوا غني لهم ذاك ال disque ديال انا المريول وانا شراب الاركوله ودي عمي عبد المجيد. ها انت ودي عمي عبد المجيد، كحل كحل.